الو، تقول ايه؟ هي قالت له خلع وهو مبسوط عشان افتكر انها اتنازلت عن كل حاجه. لا يا فندم، قول له انت فاهم غلط. في ناس كتير فاكره ان الست لما تخلع جوزها يعني كده خلاص ضيعت كل حقوقها، بس الحقيقه ان الخلع مش كده خالص. الخلع حق قانوني لاي زوجه مش قادره تكمل حياتها الزوجيه، وبتتنازل فيه عن مؤخر الصداقه وبترد المهر اللي خدته، لكن حقوقها التانيه محفوظه. عندك مثلا الحضانه والنفقه ومصاريف التعليم، كلها حقوق ما بتسقطش بالخلع. طب والقايمه؟ القايمه مش جزء من الخلع خالص لانها مش مهر، القايمه اثبات على المنقولات الزوجيه اللي تخص الزوجه، فلو الزوج مرضاش يرجعها من حق الزوجه ان هي ترفع قضيه تبديد قايمه حتى بعد الخلع. القانون المصري في الماده 20 من قانون الاحوال الشخصيه قال بوضوح ان الزوجه من حقها ترفع دعوى خلع لو بتخاف ان هي ما تقيمش حدود ربنا في حياتها الزوجيه. يعني الخلع مش خساره، الخلع بدايه جديده بكرامه، والقانون معاكي خطوه بخطوه. اعمل لايك وفولو عشان اللي مش فاهم يفهم. سلام.